سلام. اليوم كنتلاقاو فيديو جديده et je vous propose واحد لو كيك او شوكولا كيجي واعر و en plus de ça تيطيب غير في المقله ما تيطيبش في الفران وغير بيضه وحده دونك الا تشهيتي ان كيك او شوكولا وما عندكش الفران هاد لا غوسيت الي بارفيت بور توا. بور لي انغريديون غادي نحتاجو 90 غرام ديال السكر. انا استعملت دو سكر رو. الا ما عندكمش هاد السكر هذا غادي ديروا السكر البيض حتى هو راه غادي يصلح. 25 غرام ديال كاكاو سون سكر. الا عندكم كاكاو بالسكر بحال نسكويك نقصوا شويه من الكميه ديال السكر سنيده باش ما تجيكمش حلوه بزاف. هنا درت نسكافيه مع الماء سخون دونك كاس العرب خليته حتى برد. 4 كاس ديال الزيت او ما يعادل 25 غرام ديال الزيت. كاس ديال الطحين يعني ديال لا فارين 100 غرام دونك 100 غرام ديال الطحين. اون بانسيت سال غير شويه ديال الملحه. كيف ما قلت لكم بيضه وحده. 7 غرام ديال الخميره الفوريه لوفور شيميك اي ان ساشي دو فاني. بالنسبه لا ديكوراسيون ولا تزيين ديال الكيك انا استعملت شوكولا نوار. نتوما تقدروا تستعملوا اي شوكولاط عندكم في الدار. بالاحسن يكون شوكولا ديال الطياب ماشي شوكولاته ديال الماكله. هنايا عندي شويه ديال الشوكولا بلون دونك غادي نذوبهم من بعد غادي نزوق بهم الكيك ديالي. بالنسبه للفواكه استعملت دي فرامبواز اي دي ميرتي. نتوما تقدروا تستعملوا اي حاجه اي فاكهه عندكم اي فروي عندكم في الدار. بالنسبه لابوال والمقله اللي غادي نستعمل دو بريفيرونس تكون مقله ما كتلصقش وتكون شويه غارقه وغادي نحتاجو شي حاجه باش نغطيوها من الفوق. pour la préparation ديال لو كيك ما كاينش مسهل من هاد لو كيك. دونك غادي ناخذ ان سالادي ولا شي اناء غارق نهرسو فيه البيضه. غادي نزيدو عليه لو سكر فاني والسكر سنيده وغادي نخلطو مزيان بان فوي. الا ما عندكمش لو فوي تقدروا تستعملوا غير فرشيطه. المهم هو انكم تخلطوا مزيان كاع العناصر اي با بيزوان تستعملوا ني باتور ني ريان دو تو. اون فوا خلطنا لو سكر مع البيض غادي نزيدو دابا لا بانسيت سيل غير واحد شويه وغادي نخلطو. دابا غادي نزيدو هذاك 4 كاس ديال الزيت. انا استعملت اويل دو تورنوسول. تقدروا تستعملوا اي زيت عندكم في الدار ما كاينش مشكل. نخلطوا هادشي مزيان باللو فوي وغادي نزيد من بعد هذاك الكاس الربع ديال القهوه. هاد القهوه دون واحد لو غو غزال لو كيك دونك ما كيجيش داك المذاق مجهد ديال القهوه ولكن كتنسم لو كيك بواحد الطريقه زوينه. دونك انا اجوتي هنايا لو كاكاو يفو لو تاميزي يعني خصك دوزو في الصفايه تغربلو مزيان باش ما يديرش داك الحبيبات ويتخلط مزيان في الكيك. غادي نزيد عليه الخميره وغادي نزيدو على البروميير ميلانج ونخلط بلو فوي مزيان حتى يتشرب من هذاك لو كاكاو مع البيض وجميع العناصر الاخرى. دابا غادي نزيد في الاخير الطحين على 2 مرات. هاد الطريقه هذه كتمكن اننا نتحكموا في الكميه ديال الطحين نعرفوا لاباط شحال باقي خاصها ديال الطحين مازال. ستادير كو الا درتي الطحين كله اون ميم طون تقدر لاباط تجي مدقسه ولا قاصحه ماشي هادشي حنايا اللي بغينا. هنايا شفت بان لاباط باقيه جاريه اي دونك زدت النص الاخر كامل ديال الطحين. نتوما ديروا عينكم ميزانكم اون فونكسيون دو لا كاليتي ولا اون فونكسيون دو لا مارك اللي كتستعملوا. خاص الكيكه ما تجيش جاريه وما تجيش قاصحه ني ترو ليكيد ني ترو باتوز. تجي فريمون بحال اون كريم. غادي نخليو لو ميلانج ديال الكيكه دو كوتي وغادي ناخذوا المقله ديالنا غادي نرشوها بواحد شويه ديال الزيت. هي راه ما كتلصقش ولكن غير باغ بريكوسيون غادي ندهنوا واحد شويه ديال الزيت وغادي ندير فوق من هاد الزيت ورق اللي كيدخل الفران بابي كويسون
الا ما عندكمش بابي كويسون سي با غاف، غير تاكدوا بان المقله ما كتلصقش ودهنوها مزيان بالزيت وصافي. الطريقه اللي كنستعمل انا باش نصاوب البابي كويسون على حساب القطر ولا لو ديامتر ديال المقله ديالي، غادي نبقى نتنيه حتى نكون واحد المثلث صغيور، ومن بعد غادي نعبرو في النص ديال لابوال المقله وغادي نقطعو. اون فوا فرشت هذاك لو بابي كويسون غادي نشعل العافيه فريمون مهيله، يعني انا عندي لو ماكسيموم هو 9 درتها انتر 4 و 3 دونك سور ان فو دو. غادي نخوي هذاك الخليط ديال الكيكه في المقله وغادي نسد عليها طيب لمده 20 دقيقه، دونك 20 مينوت نورمالمون راه كطيب. اي لو فو خاصو يكون تري دو كوم سا il va pas brûler. جو في كوفرير المقله نغطيها. الا ما عندكمش غطايه المقله ديروا اي غطايه باش مهم تغطيو مزيان المقله. هنا الكيكه طابت ابري 20 مينوت، كيف ما كتشوفوا راه ما بقاتش كتلصق من الفوق، سيجر كو طابت. باش نتاكد بانها طابت غادي ناخذ شي حاجه بحال ان كوتو موس وغنخشيه لداخل، الا خرج نقي يعني راه طابت. غادي نخليها تبرد واحد شويه وغادي ندوب شوكولا نوار ولا اي شوكولاط عندكم. انا استعملت شوكولا وغادي نخويه فوق le cake au chocolat et je vais l'étaler غير بune cuillère. Pas besoin de matériel ni rien du tout, juste à l'aide d'une cuillère نيطاليه بالمعلقه. نتوما تقدروا تزيدوا كتر ديال الشكلاط الا بغيتوها تجي فريمون عامره بالشكلاط. انا جو بريفير غير كوفرير هذيك لا سورفاس ديال لو كيك بالشوكولا و جو في ديكوري بشويه ديال الشكلاط بيض. نتوما تقدروا ديروا دي موتيف افيك لو شوكولا. انا جو فير جوست دي موتيف مود بحال ميلفاي je sais pas comment on appelle هاد لي موتيف. نتوما تقدروا ديروا لي موتيف اللي بغيتو et après vous pouvez décorer avec des fruits. Et voilà le look final ديال لو كيك وشوكولا. دونك ندير فريمون ان كيك اللي طيب في الفران وطيب بشي 4 ولا 5 ديال البيضات، سكي ني با لو كا. اي دابا غادي ندوزو لا ديغوستاسيون. اي فرانشمون هاد لو كيك اي جوست مانيفيك، كيف ما شفتوا ساهل وبنين. تقدروا تاكلوه بحال هكا بلو شوكولا دايب، سينو كتحطوه في الثلاجه لو طون اللي كيبرد هذاك الشكلاط، ومن بعد ملي كيبرد هذاك الشكلاط كيجي كروكون وكيجي المذاق ديالو واعر. غادي نخلي لكم كاع لي زانغريديون بالعربيه وبالفرنسي في لا بواط دو ديسكريبسيون في صندوق الوصف. كنتمنى انكم تجربوا هاد لا غوسيت وتردوا عليا الخبار. ما تنساوش تشجعوني بلي لايك وبلي بارطاج وتابوناو ليا في انستغرام. السلام عليكم.